شربنا danger. لا في الساعة هذه على بالك الصيف راه جاي والسياحة قبلت. عندي واحد الفكرة بغيت نطرحها لكم. أنا خاصني بحر شاطئ، نروح بالتالي شاطئ شاطئ. راهم عندي زوج تاع الشواطئ، ما نقولكش بلاصتهم لاخاطش هاد الخدمة تبغي السر. صح. نقول لك على المسافة تاعهم ما نزلتهمش عرقيت فيهم نتايا. حتى هي تدي كاملت. بقواعطات ما عطاش سيدي ربي. ولي راه نخدموا بلا كواعط اللي هو راك هنايا. لا غير سقسيت. لا تولي تقول هادو راهم الاخر، انا بكواعطي بلي كاشي تاعنا بصوالحنا. شو لا حنا كاينه حاجة نتفاهموا عليها قدامي، لا تشوف العربون. لا اسمح لي احبس، ما نسبقوش الاحداث يا محمد، غير على خويا درجه درجه ونوصلوا للمفيد. لا اسمح لي، تفضل. حنا وزناها بالطيارة. وخويا بالطيارة بالشارع مع ماشي مشكل. فاهمك بارك الله فيك، مزيان خاوة يتفاهموا ياك شيخ. دوك انا ما نضركم وانتم ما تضروني، هذا مجرد استثمار اللي باغي نديره ياك. والله ينجحك ان شاء الله. بارك الله فيك، الله فيكم ناس طيبين. الله يحفظك، الله يسترك. ومازال ان شاء الله اذا نخدموا مع بعض. قول علاش قلت لك عليهم، قول. يعني فيكم الحمد لله يا ربي. بصح حنا خويا باغي نقول لك الصح، حنا نبداو بالعربون. الا تدير فينا تيخه تاع اخوه. شكون اللي يضمن لي؟ شكون اللي يضمن لك؟ شكون اللي يضمن لي؟ اللي وجوهنا ما يتضمنولكش. حاشا ولا لا ما قلناش. صح العربون في اشكال. ها؟ شكون؟ لا لا قال يديهم هذا خير ما يديهم واحد اخر. الله الله يسلمك. عشان ندير معكم موعد ان شاء الله، نجي لكم بالوضوء، نروحوا نشوفوا المكان، نشوفوا الوضعية تاع البحر، parce que الا كان شرقي ولا غربي، parce que علاه انا يغبني، انا نبغي خامة والشرقي يختار في الصيف. لا نيشان ما راكش تقريب، راك تقول في الصح. ما راكش تقريب، وحنا ان شاء الله بربي ثاني نساعدوك. صحيح. و même مي تبغي دير السياحة حنا هما اللي نزيطوا لك les clients. بارك الله فيك. راهم يجوا عندي الغاشي هنا للبيرو يقولوا لي ورينا les meilleures plages، ما نجمش ما عنديش، دروك نولي زيفطهم لك ليك. بارك الله فيك. وانا ثاني ان شاء الله نكون عند حسن الضبط تاعكم. هاكا نديرو؟ هاكا. مليحة مليحة. يا ربي يخليك. خويا بارك الله فيك. الله يحفظك والله يسترك ان شاء الله. هذا يخدم معايا المساعد تاعي. انا كوش انا هنا هو يدخل، هو responsable، وانا نخرج خاطر هو يدخل، على هو يخرج انا تحت. شكون تفضل؟ لا خاصك خدام ولا نخدم معاه؟ هذا ملايري، سمحوا لي. هو يقولها قدام. حنا ماذا بينا نتكاتفوا نخدموا كاع مع بعض ان شاء الله. والخبزه نقسموها هكا شيخنا. مليحة مليحة. ربي يخليك، الله يحفظك. انا نعرف باسمي، انا المدعو شربلب. صحيح. voilà غير يقول لهم شربلب. صحيح جاي يسكن، جاي يسكن هنا جديد في الباطمه. هذا اسمه شربلب. شربلب. عندي نعرفها. الله يجعل ربي يحفظك. اش عندها صوالده؟ هذا في الارض الله بيمشيك على صحيح. ربي يخليك، ربي يخليك. وماذا بيا المشروع هذا باغي نسماه، باغي نسميه شلبلب. اي روح. اي هاكا نديرو. اي هاكا صحيح. الله يحفظك. غير نسقسيكم. الاشياء بدلت لنا درجته ملياردير بدلنا به. انا شحال راني داير لك في الشهرية؟ شحال راني داير لك؟ راني داير لك 10 ملايين. لا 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 سيدي غادي ما داير 10، داير لها 2 ملايين برك. خلينا راني داير لك 10 بالكلمة، انا نهضروا بالكلمة. راني داير لك 10 غادي تولي لك 5، صافي غادي تولي دير 200,000 par mois. مر عليك، هي مر عليك، هي مر عليك. شتا هضرك داير سيدي؟ شتا الناس اللي تعرفهم انت؟ هكا دايرين. عمري لا جبت لي واحد مسقم، عمرك راك معايا في 40 عام، عمرك لا جبت لي واحد مسقم. بصح سيدي انا شتا لا خدمة لا والو، وراني دار مريح معايا تحت الشجرة سيدي. سيدي اسمح لي. كاع اللي يريحوا تاع الشجرة مهابي. انا جايب لكم خدام جديد في بلاصة فتحي، فتحي راح. اي مرحبا به، مرحبا به. دابا استنوني برا. مرحبا به. ايوا نقول لك. دق. ما قول لك، قول لك. غادي اسمعني على القران سيدي، نقول لك حاجة والله لا فيك الخير ومختار فيك الخير، تهلاو فينا. روح روح. طيب السؤال ريح ريح ريح. السلام عليكم. كيسماك الله؟ نور الدين بوبرويطه. شحال عندك من عام؟ 45 عام. ولا عام. قال 40. قال 45 قال عامين. قال عامين 43. كان يخدم معايا في سونا الحي. صح. واه. وين سكن؟ في الحوش. في الحوش. الحوش. سيدي راه خدام مضروب. شوف راك خدام عندنا وراه شكرك الشارف ورانا قابلينك. شالو ولدي؟ خدم sérieux. انا خدام sérieux. راك في شركات علي sérieux، خدم sérieux. خدام مستقيم انا. هيا راه مقبول. هيا بصحتك راك خدام. attention دير غلطه كيما فتحت. روح كذا قبل الباب، روح قبل الباب. هذا المساعد تاعي الزوج، بصح هذا يقول عاقل على الاخر. سمعت لي مختار ذاك النهار قلت لي نعطيك نتهلا فيك، تهليت فيا ما والو. والله تعشيت معاك. راني نتعب نجيب لكم les clients. تالية جبت لكم client تالي client تالي client deux portes. جبت لكم. لا. السلام عليكم، كي راك داير؟ هيا لاباس؟ الحمد لله. والله لا رحمة. جابك الخير. غير الخير، تعرفني باللي يجيب غير الخير. شوف أنا جاي عند ال chef spécial، أنا جايب له خبر مريقل مستف. ايوا. نقول لك حاجة، واحد الخبر مريقل. نجم نروح عنده. بس هنا دوك نعيط له. هيا عيط له، هيا. هنا ما تبوجيش. عيط له، انا بغيت ربي في التليفون، في التليفون خير. راح. بسم الله الله. شد ندي ال numéro. شد عندك زخات هذا زلاميت. عيطها عيطها انت ما رفدتش. الو شاف لاباس، هذاك شارف جا عندنا ان شاء الله ربي يطلع عندك. راك جاي؟ D'accord chef، d'accord chef. مهود مع الدروج. D'accord chef، d'accord chef. جاي مع الدروج خويا. مهود. الله جاي في السلوم. تهضر بزاف تا واعر. لا وهاد الجردة انتوما دايرينها. لا جات وحدها. تقسي بزاف تا. ونظرة زينة والله، لا نظرة زينة. وإدارة فيها جردة، الله يبارك الله يبارك إن شاء الله. ها هو لا جا. شاف تحياتنا. السلام عليكم. تحياتنا. تحياتنا. غادي نقول لك واحد الخبر بريقل، خبر يفرح، خبر شباب. شباب شباب شباب. نزرع تنبت. تفضل هضر. الله يزيد فضلك الشاف. شفت هذوك الخوتيه؟ سماسريه قول لي ماشي خوتيه. طردقوا كاع العباد. وانت نهار اللي جيت وقلت لهم باللي 500 كار. 500 كار. ما راح للبرمون. راحت. وانت راحت. وجروا على الاخر وجروا على الاخر وجروا على الاخر وجروا، ما خلاوش واحد. ما شتوني ما شتكم. وراهم بالسياسة غادي على 5:55 تقضبهم في البيرو. اما اللي كيما جروا الغاشي غادي نجروهم. جروهم شاف. ما شتوني ما شتكم. صحيح كل شيء. انا غادي الهاتف نخبط لكم. صحيح؟ صحيح. روح الشاف. رننا احنا نكونوا عندك. روحوا. روحوا. روح. تا روح وانا نقعد انا وياك. نروح. طير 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 طير. شوية نلعبوا بالتليفون اصاحبي. ولد عمرك دير كي زلاميت. حكمتك. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وين كنت؟ راني من الصباح نحوس عليك. انا كنت نخدم مع هادوك. طرقيه. مختار وقادر. شفت العفسة اللي داروها لك؟ اي دراهم، عطيني الدراهم. لا ديت اللي عندك. ما بعد نعطي صاحبي. شوف العفسة اللي داروها لك تنرفيت. مثل ما تنرفيت جبت لهم خدام واحد اخر. كي درت لهيتهم به ونروح للشاف. رحت عنده direct. قلت له شوف هاش راهم يخدموا هاش راهم يخدموا هاش راهم يخدموا. تما ريقلتهم. قال لي العشية على 5:55 نكون عندهم. خاطر انا قلت له حقيش اجي تدخلوا. من العشية خزن وتفرج. سمعتني؟ خلصت علي قهوة. عطيتك 10000 20 100 20 100 بالتمام. دروك غادي تشوف بعينك. يا ولدي عطاني ال numéro بيها. الو oui. واحد الشاف. نعم. راهم في البيرو، راهم في البيرو. راهم في البيرو. راهم في البيرو. امي راح نجي ندوروا عليهم ليا. صحيح ميرسي. D'accord D'accord D'accord. عطيتهم. روح انا نروح للبيرو ونشوف الحياة كي دايرة. وانا غادي خزن. سمعوا جماعة. راك واجد. راني واجد شاف. راك واجد. راني واجد. نتكل عليكم. كاش مشكل. ايا ندخلوا على الله. على الله. والله لا جرى عليهم الشارف يا محي. الحمد لله. سيدي راني جايب لكم واحد ال affaire. لا الله يحفظك. ثلاثة تاع les clients وراهم برا يقراو. اي الله يسترك ان شاء الله. تقول لا ما نعاونش الشركة، ما نعاونش الخدمة تاع خوتيه. ندخلهم؟ دخلوا. دخل. يخدم. نعاونوا والله نعاونوا. جايب لكم العربون، هيا العربون اروحوا. هيا خمنوهم عليا. خمنوهم عليا. مشى قدام. هيا روح انت من بعد نهضروا. روح كاع جميع اللي يدير يخلص. بغيت هرسها صاحبي. يهرسه واه يهرسه. راهم هنا. جروا عليهم. كيفاه؟ جروا عليهم. كيفاش جروا عليهم؟ داوهم. يا ودي دراهمنا داوهم قاسوهم، احنا ما على بالناش. دراهمكم راحوا معاهم. وين؟ الى القصبة. يا راك فرحان. راني فرحان بنموت من الفرحة. راني فرحان. ايوا ومن بعد حنا كي نديرو؟ الله غالب روحوا عندهم. روحوا عندهم يا. شاشرة ما تبقاوش تصدعوني من راسي، إلا ركبت البارح يعطيني نعمة هالراي خلوني نحط راسي شوية راني عيان. هالراي نحط راسي شوية. صلوا على النبي. تبعوني؟ ها؟ دبر راسي؟ دبر راسك. غادي نشوف العيلة تاع بصح دروك. ورينا. نوضوني من الرقاد يا صاحبي. واحد.